عند الطرب بيجي هنا المنديل بتاع الخروف اهو زي ما انتم شايفينه كده، ده المنديل اهو. تمام. هاجي هنا اخد حته خشنه زي دي كده، دهنه اهي، او من ليه افضل، لو من ليه افضل. يبقى باخد الحتتين دول واسيب دي عشان احشيها. الاطارف اللي هي مش هتمشي معايا في الطرب اخدهم كده، ادي فص تاني اهو، وادي فص تاني. دول هعمل بيهم ايه يا عم شديف؟ هقطعهم كده ما انا عايز لحمه ملبسه. اللحمه اللي عندي هنا حمراء، اروح حاطط دول كده اهو، واروح جايب دي كده، ونقول بسم الله الرحمن الرحيم وندور. حلو. ابدا بقى انزل بنص الكفته اللي عندي، شوية توابل. مهم جدا عندي التوابل اللي انا بحطها دي. اهدي شوية على ما اقلب اللحمة بتاعتي عشان ريحتها طلعت. صلي على النبي اهو كده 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 كده، زي ما حضراتكم كده شايفين احنا ماشيين. طيب نكمل هنا. اقلبها كده عشان تتجانس كلها مع بعضيها. ونصلي على النبي. بحب الكفته بتاعتي تبقى حرشه. طيب اعمل ايه بقى؟ اروح شايل كل الليله دي من هنا اهو، اغسل ايدي، اروح جايب كده، جايب دي كده اهو كده اهي. حبه الدهن دول مهمين جدا اهو، لازم شوية ملح. كل ما يكون ملحها مظبوط كل ما تديني طعم زي الفل. لازم ألبسها ببعضيها كده اهو عشان ما تفكش مني على النار اهو كده زي الفل زي الفل. اشيلها هنا في طبق كده اهو، بعد كده انضف مكاني. كل الكلام ده زي الفل يا جماعة وحلو الحلو. طيب انا بقلب.
الطحين اهو كده. تاني كده اهو كده. ده اللي ايدي اهو كده. ماشي يا عم شريف، نشوف سياخ تاني. كده مهم جدا السيخ. ودي كمان اخر واحده اهي. ودي كده الشرايح بتاعتي اهي. اغسل ايدي سهل جدا يا جماعة، سهل جدا. الطرب ده هنقطعه دلوقتي وهنشوف هنعمل ايه معاه برضو. طيب يبقى كده هنجيب يعني يا بقى صلي على حضرة جمال النبي. اقلب الكفته بتاعتي، شفت بقى ازاي ما وقعتش على النار اهي. كاوتش اهي صح يا عمي. طيب كده اهو، يلا ليه يا عمي شريف دايما الكبابجية يحطوا بقدونس او جرجير تحت الكباب المشوي او الكفتة او السمين؟ حد يقول لي؟ لا لا، خلي بالكو معظم اللحمة الضاني يبقى كلها كوليسترول. فل كده كده فل، اتبرنات كلها مع بعضيها. نبدأ نطلع بيها بره اهي كده، نشيل بقى كل ده ورا. توكلنا على الله. الكفته اخبارها ايه يا عمي؟ يا عم شريف، امال بتقول لي هتعمل منك ليه يا عمي؟ صل على النبي بقى. الله، ما هي زي الكاوتش اهي يا باشا اهي. بص يا عم، بص يا عم، ايه الجمال ده يا عم؟ على يلا مفيش يلا يا باشا، يلا يا باشا، يلا يا باشا اشتغل كده ولعلع. صل على النبي واشتغل كده وربنا هيكرمنا معاك.
أول بأول. صلاة النبي أحسن. يا راجل انت ده ايه اللي انت طبخه ده؟ اكلني ماشي كده يا عمي. هادي الكفتة، ولا فكت ولا عكت ولا لكت. طيب كده نخش على الطرب بتاعنا. هادي الطرب بتاع المنديل اهو، هنشوف هنعمل ايه فيه. هنقص كده كده كده، يبقى دي ثلاثة افرد فيه على قد ما اقدر اهو. بيستجيب معايا، بيستجيب معايا. كده اهو نعمل عمليه لحم هنا، نلحم دي هنا اهو كده، ونبدا نقص كده اهو. يلا يلا كده، طيب بعد كده هنعمل ايه بقى؟ عندي التوابل الحلوة اللي احنا اهي كده، ده كله كده اهو، وادي التوابل بتاعتي. عملنا ايه؟ ادي التوابل بتاعتي اهي، ده المرنيشن. ونبدا نقول بسم الله الرحمن الرحيم. ادي واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة سبعة، نعمل سبع صوابع. ممكن نرفع وممكن نصغر وممكن نعمل كل حاجة. يبقى نبدأ كده، بسم الله الرحمن الرحيم. اهي كده نشيل دي من هنا، نعيد عليها تاني عشان برضو تبقى معانا متماسكة. كده كده
حبيبي يا سيدنا محمد. سهل قوي. اهو كده اللي مش داخله دماغي في دي نجيب واحده رقيقه شويه عنها. اي واحدة حاسس ان هي مش متظبطة عندي المنديل اللي ظبطها. بعد كده يا عم الحاج نعمل ايه؟ ادي التتبيلة بتاعتي، نلم ده كله على جنب اهو. نيجي بقى على الشوايه هنا، نروح عاملين كده اهو على القفل بتاعها، على القفل بتاعها اهو. اشيل بقى كل الليلة دي من هنا، يبقى كده حضراتكم بنعمل الصح في كل الاكل الجميل بتاعنا. دي الكبدة بتاعتي اهي. بسم الله الرحمن الرحيم، الله اكبر، صل على النبي، صل على النبي. بتعند ان احطه على نار هاديه عشان يستوي معايا، عشان يستوي معايا لازم ياخد الاول اللون الجولدن وبعدين احطه على نار هاديه. عمي شريف بيقول لي يعني انا ماليش في الضاني وماليش في اللحمه، هتظلمني